بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. سبحان الله. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. بسم سبحان الذي أسرى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. سبحان الذي أسرى بعبده
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك क्या कह गए कारी साहब, सलामत रहे सलामत रहे।
ما شاء الله. مرحبا مرحبا. أحسن. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الذين